السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. مباشرة من مدينة سيدي بلعباس، الساعة تشير 9:45 صباحا. اليوم رانا le 20 juillet، درجة الحرارة راه 28 degrés، ça va، ما راهش الحمان كيما الجمعة من جينا لمدينة وهران، كان vraiment الحمان. طقس راه علامة. ان شاء الله راكم بخير على خير les DZ. على بالي بلي توحشتوا مدينة سيدي بلعباس كيما انا. ان شاء الله فوتوا معنا des bons moments في العاصمة وفي مدينة وهران، حوستوا معنا شوية، والعودة الى مدينة سيدي بلعباس. تروحوا تولي بلعباس خويا، تروح وين تروح تعاود تولي بلعباس. نتوحشوا خويا بلعباس، مدينة سيدي بلعباس، المدينة الجميلة، ولايتي العزيزة. أنا هذا وراني نايض، مانيش نرقد بكري، راني نرقد حتى 3 تاع الصباح، 2:30. راك تعرف les vacances، راني نبدل الليل بالنهار. ثم هذا وراني نايض، درت la grasse matinée. توفيق خليته عند جداته. قلنا غادي نديرو فيها قهوة les DZ في القهوة تاع المصري، كانت مبلعة عاودت حلت هنا عند lycée بالخوجة، ونطلعو كاش ما نصرفو. راك تعرف la routine تاع tous les jours. شي لا مازال ما كملوش les vacances، مازال ما كملوش، ولينا دخلنا درنا une pause، وان شاء الله غادي نعاودو نديرو فيها ان شاء الله باذن الله مضرب. ما كاش الحمان، même البارح ما كاش كاين الحمان كي دخلنا بالعباس، جبنا لكم برد الحال معنا، كون نروحو نجيبو لكم برد الحال. خاطر اللي فاتت ملي كنت في بورسي خليت الحمان، كي وليت جبت لكم برد الحال، واليوم كذلك. غير les villas شابين منا. Quartier calme. رانا غاديين للمدينة المنورة. ورانا فيلمكم عريض، تقدروا تفرجوا هادو les vidéos في la télé. هكاك c'est mieux. ودروك c'est trop tard، كنت بين هود القرابة، راك تعرف قرابة طحطاحة un petit tour، mais c'est trop tard. 10 ما تجي توصل القرابة تلقاها على 11، فهمت؟ Alors نسيو غير منا نقضو صوالحنا مكايدا لصول. تاني كاين ال marché sympathique تما، باش ما لقينا شوية تاع حوت. راك تعرف عمي راه حبه حب الحوت، فهمت؟ الله يعطيه الصحة اللي دار هذا العفسة هادي، ولا الله يعطيها الصحة. شو الحيوانات باش ياكلوا، شوف القطوطة الماء، وكاع جينا نديرو كيما هكاك. والله صدقة جارية ما شاء الله على هذا مول السكنة ولا مولات السكنة، حاجة مليحة والله، ça fait plaisir. هنا رانا عند القهوة تاع المصري les DZ، عندي سي بالخوجة. وراني نسمع في الزغراتات والمحيرقات تاع الباك. ان شاء الله ربي كاع يفرح وليداتكم وتفرحوا بهم ان شاء الله، ربي يفرح وليداتنا ان شاء الله. هذا وين خرجت ال résultat تاع الباك. ها الساعة شحال راها العشرة وعشرة. سمعوا المفاقعات. ان شاء الله كاع ربي يفرح وليداتكم ان شاء الله، واللي يربح مصحته واللي ما ربحش يعاودها العام الجاي. على بالكم الباك كاين اللي يخدم كاع العام وكي يجي في الباك ي paniquer والله العظيم، وكاين اللي ما يخدمش كاع العام وكي يفوت الباك يربح والله. C'est pas la fin du monde. واحد ما يديش روحه على pression. ما ربحتش هذا العام، العام الجاي كاع ما ديرش روحك la pression. هذا باش يجيب لي قهوة راه في زوج سوايع، جاب لي واحد القهوة صغيرة، عاود راح وعاود ولا. شتو l'hôtel اللي بت فيه في وهران؟ ما شاء الله l'hôtel، اللهم بارك. شوف كاع les hôtels فيهم يكملوا ال petit déjeuner على 10 في العالم كاع. عيش تجيك ثقيلة هذيك باش تنوض الصباح 9 فهمت، ولا 8:30 تهود باش تتقهوى تعزج فهمت، surtout كي تكون en vacances. Mais هذا l'hôtel تاع العقيد le petit déjeuner حتى ال midi والله لا ما شاء الله formidable. نوض في خاطرك دير la grasse matinée تهود كيما حنا من هودنا البارح. كانت شحال كانت الساعة يا ربي؟ 11:15، 11:15 هودنا تقهوينا. ايا après من تما قضبنا ياسير l'application direct جيت حتى ليستو، جينا مع شوماغر تقينا روحنا في بالعباس. هذا وين حضرت كابسول تاعنا، واحد ال serveur قاعد يخاف حينا تيك توك راك فاهم. قهوة après نطلعو نديرو les courses تاعنا. بسم الله. اوه قدر ولدي قاطع ولا لا قاطع يا محاينك. شوف قاطو راه قافله، شوف راه مضلل مسكين. الله يعطيه الصحة هذاك اللي داير الماكلة القطوطة، والله على هذيك صدقة جارية أقسم بالله. هادو مساكين يفوت فيهم الخير هاد الحيوانات، داير لهم شتو، داير لهم الماكلة وداير لهم الماء ما شاء الله. الله يعطيه صحته ولا الله يعطيها صحتها، ça fait plaisir والله. Bon les DZ ما نطولش عليكم، نقول لكم نهاركم مبارك ان شاء الله، والملتقى ان شاء الله في une autre vidéo. دوك نفوت منا ندي توفيق، après نطلعو نديرو les courses والمنزلي راك تعرف la maison la routine. OK تحياتي اليكم les DZ، نهاركم مبارك، ملتقى في une autre vidéo باذن الله. السلام عليكم، ciao ciao les DZ، تحياتي، تشاو، السلام عليكم.